والله أنا أعصابي تمام، بس هي أعصابها مدري شو جوا. مين ناطرة اليوم؟ بنتي. لبنتي. ناطرة بنتي. مين ناطر حضرتك؟ والله ناطر بنتي. كيف حاسة رح تطلع اليوم مادة الرياضيات؟ إن شاء الله تكون منيحة. عرفتوا شيء عن الوضع؟ وعم بيقولوا إنه سهلة بس طويلة شوي، يعني هيك اللي حكوا، ما قال ما في اختياري السنة، هيك عم بيقولوا، بس إنها كثير إنه سهلة يعني. كيف كانت الأسئلة قبل بالمواد اللي قبل؟ هلا الأسئلة كانت منيحة وكثير يعني ما شافوا فيها كثير صعوبة يعني. وبشكل عام باقي المواد كيف كانت؟ لا منيح الحمد لله، كل شيء تمام. يلا إن شاء الله خير. لا بنتي الحمد لله نشكر الله. عم يقولوا الأسئلة سهلة، الطلاب اللي طلعوا إنه الأسئلة بسيطة إن شاء الله. إن شاء الله خير. إن شاء الله يوفقهم كلهم يا رب. كيف كانت الأسئلة؟ كانت الأسئلة تمام، بس إنه الهندسة كانت فيها هيك شوية عصلجات وشوي خبصنا بالهندسة. كيف كانت الأسئلة؟ الحمد لله تمام. طيب كيف كان الفحص بشكل عام؟ لا تمام. المراقبة، الأسئلة، التقديم؟ المراقبة سهلة وصعبة والتقديم تمام. شو كيف الأسئلة؟ منيحة تمام. كيف كتبتوا؟ تمام الحمد لله. طويلة، قصيرة، صعبة؟ لا منيحة. منيحة؟ ايه. بالتوفيق. الأسئلة ما سهلة ولا صعبة، بس بدنا وقت أكثر، يعني كنا كثير محتاجين وقت أكثر وبس، يعني إنه متوسط، يعني قدران الكل يحلها بس الوقت. ما كانت سهلة الأسئلة، بدها كمان كثير تركيز، والوقت أبدا ما كافي، يعني كان لازم على القليلة 2.5 ساعة كرمال نقدر نراجع يعني. طيب كيف كتبتي؟ تمام الحمد لله، بس بالهندسة لا يعني في. يلا على خير. أسئلة الجبر كتير منيحة، بس أسئلة الهندسة بدها وقت كتير لحتى تنحل، والمسائل يعني أقل شيء كل وحدة بدها نص ساعة وصعبين الهندسة، بس الجبر منيح يعني الحمد لله. يعني ما أنا كتير صعبة ما أنا كتير سهلة، بس طويلة مقارنة بالسنوات اللي قبل. يعني قبل كانت تنحل معي بثلاث ارباع الساعة، أخذت ساعة وربع وأنا عم أكتب فيها. هلا العلوم كانت أسهل شيء، التاريخ كانت أصعب بشوي.